يعطيكم يا انتم شوفوا امها كيفاش كتهبط، شوف شوفوا انا معاناة كي دايرة، شوف. ولكن عباد الله، واش عباد الله، la licence في علم النفس وكتبيع فراشه في الزنقه، واش ذوي الاحتياجات الخاصه، واش دايرة بخير؟ واش انا كنحلم دابا؟ واش انا كنحلم؟ قولوا لي واش انا كنحلم؟ لا، ما كتحلمي والو، هذا راه عمك الفقيه. كي دايرة؟ ما كده الفقه صراحة. بخير. ما نطولش عليكم بزاف، معكم سناء من كازا. عندي إعاقة ما كنتمشاش، mais الحمد لله جات الإعاقة أنا مفتخرة بها الحمد لله. كنسمع، كندوي، زعما كنقدر نتكلم مع الأصدقاء ديالي بشكل عادي جدا. غير حاجة وحدة ما كنتمشيش، عندي كلشي متحرك الحمد لله. ما كتمشيش. كنبقى عندي troisième année في la fac، شديت la licence ديالي هاد العام. تبارك الله. شديت la licence ديالي هاد العام في علم النفس، في la psychologie. ما شاء الله. ربي يخليك، لا خديكم ومن بطو خدام على راسي كنبيعو شي. إلا شفتي la page ديالي تلقاني كنبيعو شي، يعني عطا واحد الطويبلة ديالي في الزنقة كنبيعو شي فيها، يعني ما باكش الحمد لله. عندك la licence وكتبيع وتشري في الطبلة في الزنقه. يلا شديت la licence هاد العام، يلا خديت، انا كنبيع من شحال هادي. لا اله الا الله الحسين، والله الا الله يحفظك والله يفرحك. الله يسهل عليك، الله يكبر. الله يفرحك يا سي الحسين والله. الله يسهل عليكم والله، الله يكثر خيركم. عرفتي من شحال هادي وانا باغا نطلع والله. الله يسهل عليكم، الله يكبر بكم. انا حاجة وحده اللي باغا نسكن في، المهم الا دخلت la page ديالي الفقيه، انا ساكنة في السطح، انا كنهبط يعني كتركبني الماما من الفوق. هاد السيدة هادي طلعت معانا وخاصنا نتهلاو فيها هاد النهار لان تستاهل، تبارك الله عندها la licence في علم النفس. VIP، الله يحفظك الله يسترك اخويا VIP. La licence تبارك الله في علم النفس وكتقرا مزيان وتبارك الله عندها يعني مستوى علمي ما شاء الله كبير، وهي من ذوي الاحتياجات الخاصة وكتبيع وتشري، كدير طبله وكتبيع وتشري في الزنقة. فهمتي؟ الا دخلت la page ديالي غادي تلقاني حاطه فيديوهاتي كنبيع ونشري في الزنقة. اش كتبيع وتشري؟ اش كتبيع وتشري؟ كنبيع داكشي عادي، زيكس، المساطي، الحاقي، داكشي عادي صغير على قد الحي وصافي، على قد المستطاع. وامتى كتمشي تخرجي تبيعي؟ امتى؟ كنخرج تقريبا في العشية، كنخرج من 3 ديال العشية حتى المغرب. من 3 ديال العشية حتى المغرب؟ تقريبا في العشية بعد ما كنبقى في العشية تقريبا مع ماما، أنا والوالدة ديالي. كنتكافحو من الزمان وشوية هكا شوية هكا باش عرفت علاش. اضرب يا كان الله يسلمك. الله يفرحك يا الحسين، الله يفرحك. سناء. انت عاودي ليا بحال عتبداي من الاول، قدمي راسك لهاد الناس والناس راه كيسمعوك باش يتعاونوا معاك، يلا هضري معاهم. المهم، كما قلت لكم انا سميتي سناء، ساكنة في كازا، عندي la licence ديالي هاد العام، خديتها غير هاد العام. المهم تو كنبيعو شي في الزنقة، حتى واحد الطوبلة ديالي في الزنقة على قد الحال كنبيعو شي فيها، كنعاون بها على الزمان. باغا أمنيتي الوحيدة، باغا نهبط من الدوش للفقيه. إلا قديتي تشوفوا الفيديو، راه ماما كتهبطني من الفوق من السطح، ساكن في السطح، كتهبطني من ال deuxième تحت، ما فوق دارها. يعني أنا أمنيتي الوحيدة هي نحقق الماما الأمنية ديالها، بغات تهبطني من الدار، بغات شي سفلية على قد الحال. شي سفليه. هذه هي الأمنية اللي باغا شي سكني على قد الحال في السفلي باش ما نبقاش أنا نتعذب وهي كتعذب، حيت كتهبطني من الفوق من السطح. إذا دخلت la page غادي تشوف واحد الفيديو داير épinglé. باش نشوف. باش تيقني. لا، ما تقولش هاد الهضرة ديال باش تيقني، ما تقولش هاد الهضرة ديال تيقني. انت الحمد لله وجهك منور وفيك الخير. الله. وقاري عليا، انا كسول، قاري عليا، انا كسول. الله يسهل عليك، الله يكبرك، الله أنا يحفظك. كسول الله قدامك. يحفظك وين متوقعتك. وانا جاهل، انا انت. انا جاهل قدامك، انت قاري عليا. الله يكبرك، الله يسهل الله عليك. انت يحفظك. انت غير شوف la vidéo باش تعرف، شوف la vidéo، عافاك الله يرحم والديك. نشوفوا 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 نشوفوا. هذه اللي épinglé، هذه اللي épinglé. نشوفوا، هي الاولى، نشوف. الله يسهل عليك، الله يرحم والديك. شوف. حيت كتهبط من السطح، ساكنة في ال deuxième، ساكنة في السطح، غير بركة، ماشي ديو، غير بركة، جوج بيوت وكوزينة، ولكن عباد الله، واش عباد الله، la licence في علم النفس وكتبيع فراشه في الزنقه، واش ذوي الاحتياجات الخاصه؟ واش زعما هاد الناس واش ما كاين زعما شي واحد يوصل الصوت هاد السيدة خصهم توصل الصوت ديالها، توصل الصوت ديالها. اولا هاد الناس اللي هاد اللعابه ديال الكره اللي كياخذوا الملاير الملايير. الله جزاك يسلمك. الله خير انا الصحراوي، الله يجازيك بخير كما فرحتيها وفرحتوا الله يسلمك. وخلتوا هاد الابتسامة في وجهها. الله يسلمك. الله الله يعطيكم يفرحكم في الدنيا وفي الاخرة. الصحراوي الله يسترك، الله ينورك، الله يفرحك اخويا. الله يسهل عليكم يا ربي، الله يعطيكم من وجه فقاتكم يا ربي، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم داكشي اللي باغيين فقاتكم يا ربي. انتم شوفوا امها كيفاش كتهبط، شوف شوفوا انا معاناة كي دايرة، شوف. أمي الدنيا وبيها الخير أشوف. بحال هاد الناس اللي يستاهلوا نعاونوهم، ماشي نعاونوهم نحطوا دمنا وجوفنا ولحمنا مع هاد الناس هاد. تبارك الله البنت قارية وواعيه و la licence تبارك الله، وعندها منصب تبارك الله، وعندها واصله في واحد المستوى دراسي كبير، وتبارك الله منورة يعني مسكينه ضعيفة عندها احتياجات خاصة، خرج تبيع وتشري. الله يسهل عليك، الله يعطيك. هاي هاي يا حمزة، هاي هاي يا حمزة، هاي يا حمزة، هاي. الله ينورك يا سيدي حمزة، كما فرحتي هاد السيدة يا ربي تكون لك هاد، شوف غتكون لكم سبب في دخولكم للجنة. هاد الداعمين اللي تدعموا فيها وتتفرحوها راه زيد ربي ما يخليكمش، والله يحفظكم جميعا، والله ينوركم، والله يفتح عليكم، والله يستركم. هادو هما الداعمين اللي يستاهلوا نحطوهم في جان فوق ريوسنا. الله الله يسلمك. اضرب يا الحسين اضرب العزة والجلال. واما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. هضري قدمي راسك، والحمد لله الناس دابا راه الصفحات غادي يحطوك باش ان شاء الله لربما شي محسن والله ان شاء الله يوقف معاك والله. ويشري لك شي بريطمه ان شاء الله في السفلي باذن الله تعالى، إن شاء الله. وغيفرحك وغيفرح ديك المهمة وديك إن شاء الأمة الله، إن شاء الله. غتولي الامور ديكم سهلة مسرة. عاود. ان شاء الله. والله هادي هي الامنية ديالي الوحيدة، هي ناخذ شي appartement صغير على قد الحال، غير نحيد غير من الدوش. والله العظيم انا ما عندي لا خوتي لا والو، ساكنة غير انا وماما وبابا. يعني انا بوحدي اللي عند والديا. بغيت شي سكينة في السفليه على قد المستطاع. انا كنوجه الرسالة ديالي، للمحسنين اللي تبارك الله بنيتو بزاف ديال الجوامع. اليوم وصلنا لواحد الزمان اللي ما بقيناش، الحمد لله، عندنا اكتفاء كبير. الجوامع تبارك الله كتار، وهذا الشيء جميل جدا، هذا الشيء كيفرح ان المساجد كثرات، ولكن راه كيضرنا الحال ملي كنشوفوا بحال هاد البنية مضروره مسكينه ومن ذوي الاحتياجات الخاصة وساكنه في السطح، ومن السطح امها كتهبطها يوميا في ظهرها، والام ديالها راه هي امراة كبيرة وكتكرفس معاها يوميا، تهبطها من السطح حتى لتحت. وهي مسكينه الان امنيتها غير بارطمه في السفلي، امنيتها بارطمه في السفلي. امنيتها، الامنية ديالها البارطمه في السفلي. وانا كنوجه هذا النداء اللعابه ديال الكره اللي تبارك الله من عليكم الله، والله يزيدكم، الله يضاعف لكم، اللي نتوما الحمد لله اللي كتبارك الله عندكم واحد الدخل محترم. راه بغينا هاد البنت هادي ما تضيعش، وبغيناها توصل لشي انسان اللي يفرحها بشي بريطمه في السفلي وتكون الامور ميسرة واللي يسرها. سيدي محمد، الله يفتح عليك، الله يسترك، الله ينور، شي واحد يسرها معاهم ويسر لهم شي بريطمه وشي سويريت. الله يجعل ربي يفتح لي بيبان الخير، وها باب المساعدة مفتوح لمن اراد الخير، واللي بغى يدير الخير يورك على الشاشة ديالها ويفرح هاد البنت في هاد الليلة المباركه. هاي هاي هي، تفضلي عاودي النداء ديالك. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم من وجه خاطركم يا رب. دابا حيت انا ماماني محنين، والله تمحنين بزاف، ولا كيضاضا بزاف، قسم بالله تيمت وما بقاش قادرة تطلعني، ولا كتطلب الناس اللي يطلعوني، فهمتي؟ وصلت واحد السن ولاو الناس اللي كل نهار خاص تطلب الناس باش هما يطلعوني، هي ما قادرش تطلعني، هي تكلم بيا زعما توكلني تبدل ليا وداكشي كامل. مبقاش قادة على الدوز، ولا دار كده والله العظيم. أنا ساكنة في الحميدة في كازابلانكا. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم من وجه خاطركم يا ربي. من كازا، ساكنة بالضبط في دميلة، كنبيع في دميلة حدا ما نتمنى هي دميلة حدا ما نتما تما فين كنبيع اصلا. انت في درب ميلا، كتعرفي عمر الجبار؟ كيدير الجميلة درب ميلا. فين انا بلاصة؟ في درب ميلا حدا ماني تمر. عرفت، oui عرفت. عمر حدا النجار، كاين حدا واحد النجار هو كاين تم. اي عرفت oui. واحد السمر. اي عرفت. اي ما شاء الله. اي زيدي، يلا هي في درب ميلا، هي زيدي، انت من ذوي الاحتياجات الخاصه. انا من ذوي الاحتياجات الخاصه. شنو اللي واقع لك بالضبط؟ شنو اللي واقع لك بالضبط؟ في الإعاقة ديالي، يعني أنا زادت خلقي، أنا يعني هكا من زادت، يعني خطاطي وقع لي من الصغر، ما فاش زاد ما بكيتش، يعني شافت هذيك الساقية اللي كيقولوا الساقية، شافت أنا وتخنقت، ما بكيت ما والو. داكشي علاش وقع لي، ولكن الحمد لله أنا غادي بالحكم ديال الله، الحمد لله أنا مفتخرة براسي هكا، والحمد لله كنقرا وكنعاون السعد. غير حاجة اللي ما عجباني غير الدوش، باغا نهبط من السفلي وصافي، غادي نتسنى وحق الله، باغا غير نسكن في السفلية. أجي دابا ساكن في ال deuxième، يعني خاصني نطلع ال premier ونعاود نطلع ال deuxième. هذه هي اللي محناني شوية، محناني أنا والوالدة ديالي مبقاتش قادرة تهبطني. هذه هي الأمنية ديالي وحق الله العظيم، باغا والو، أنا باغا غير شي سكنية سفلية وصافي، وغادي نتسنى مع راسي، والله ما باغا أنا والو. والحمد أما لقد قال الله، أنا حمد بي الله وشكرا، الحمد لله على كل حال. الحمد لله كنضحك كنخرج كنفوج الحمد لله، ولكن هادي. هاد اللعيبة ديال السكينة هي اللي مبسطاني بزاف. كندعي الليل ونهار باش يحقق لي ربي هاد الامنية ديالي والله. ايوا لا اله الا الله. شوف، ان شاء الله غادي تحقق هذه الامنية وغتحقق باذن ان الله. شاء الله يا ربي، ان شاء وهذا الله. الوجود الخير ما غاديش يخليوك، وان شاء الله باذن الله هذا النداء ان شاء الله نتمنى يتبارطاجا بالاكثر وتبارطاجيو ال compte ديالها والسميه ال compte ديالها وتواصلوا معايا ان شاء الله باذن الله. الا كان شي ولد الناس ولا كان شي انسان باغي يدير هذا الخير، الله يجازيه بخير. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم من وجه.